شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم عبد الله من قناة عبد الله مصطفى. اليوم جايب لكم حلقة جديدة من سلسلة عبد الله كرافت، واليوم الحلقة 11، واليوم وياي اخويا ياك. Hello. انتبه، ايه. انا اطلع. يلا، ما يخالف. شوف الفيديو ثانية. لا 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 توقف. ايه، اليوم اللي بالسيرفر البس البس البس. ايه، أول مرة نسيت بالحلقة السابقة فجرنا بيت مصطفى، ولحد هسه ما أقدر أوخره، ما سويت شي أوخر. ايه، وخرته، وهذا محل جديد مال أكل، نبيع بيه أكل. لا تلومون على التصميم. هذا gold اية، هذا تفاح gold. السمك لو اطلع اطلع، ما سويت له. ايه، وهذا القوانين. شو وارجع yep، عذرا. هذا هي السيارة مالتي حتى ارجع. هذا الثاني يعني بيع اي شيء كان، ما ادري. ماشي، هذا هو تشمل فلوس، هذا واحد اثنين. Yep، هذا صديقي، هذا هيك، بس بعد بي أسلحة أخذها أخويا مني، وهذا هم من هيك أبيع بيه emerald pickaxe، diamond axe، diamond pickaxe، ماكو ألوان، كل اللي لقيته طلع اللون الأحمر، تدميجه مالي ويا لون يطلع لك لون أصفر وأحمر، يمكن إيه. منو؟ ما عندي. امشي لك، ضربتني. انا اذا صار. شوفك يحرق. لا. ما ابغى لي lag. شوف. لا، ما يحرق، لا، شوف سيفي. لا، اخاف منه. لا، هيك ما يعني سيفي عادي، هاي السيف الجديد مالتي. لا حاضر، بدي اوخر من يمي. بعد هذا بيت مصطفى الجديد بصف بيتي، هو بيتي يعني هيك غرفة غرفتين إلها، طابق جو وطابق فوق، يعني بيت مكبر. واو، هياته. Yep، هذا نذب الزباين ما نريد نذبه منه. بس كمان مصطفى هذا راح شو اسمه، ايش رايد تسوي هذا؟ محل. محل، تعال قصة، يلا. شو تسوي بيه؟ خربت المنطقة هاي. ايه. ايه، هسه. بس yep شباب، yep شباب، هاي السرير مال مصطفى. ايه، هذا قلوبيتي، وماكو بعد تعديلات، نفس هيجي غرفتي. كان عندي الصندوق السحري، بس مو اشترى الدروع ويا السيوف، قشيت فعلا كفوف صدق. اطلع من غرفتي. بس تعديلات عليها، كان سرير منها غيرته، بس قمت أملي. ها، بقول لكم شغلة، أخذت راس التنين وأخذت البيضة وأخذت هذا هو. الطابوق الحلو stone عادي، مو cobblestone. يلا، وبعد منه جيب بلوكة redstone، بلوكة هذا، بلوكة هذا، بلوكة هذا. طب لازم افتح الباب. زائد كله جيب ال fortune، بال fortune اكسر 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 اكسر. شلون هذا؟ لا، ما كسرتها. ايش بيك؟ ها؟ افتح لك؟ اطلع، يلا اطلع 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 من الغرفة، اطلع من الغرفة والله اوسق. اطلع على غرفتي، اطلع. طب كيفك؟ اطلع اطلع، لا تخليني اليوم اقتلك. يب، يكفي تكسير redstone. شنو هذا ال lag؟ شنو ال lag؟ ايش كسرت يا جماعة؟ لا تفلش بيتي، ما العب ما العب. عوفه، عوف الجام، عوف الجام. شو تريد قندرة؟ خاف واحد راد ياخذ. هلا، انا نسيت اعرفكم على فلانزي. هذا هو، اي هذا فلانزي. شلونك؟ مو صدق سويت لي مشروبات. يلا عاد نام. ما نام حاليا، ما مسوي بدون وحوش. هذا اثنيناتهم مال يعطي دم، وهذا ضربة قوية، وكان عندي مال اختفاء، شربت هيجي. لا، عوف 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 عوف. ماك، والله ما تكسر، والله ما تكسر، ما تكسر. ايش تسوي انت؟ ليش تكسره؟ دغري البلوكات اسوي وقتها. شنو التحشيش سويته؟ لا بشرفك، موجودة الكرامات تاخذ اللوحات. نام، يلا نام. نام على لحيتي، نام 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 نام، ترى بالبو. يلا. هي عندي هدية لك، تعرف ترى انت مو جام تي جام تي جام مصطفى او تي diamond. افتح الباب، افتح الباب مصطفى، وينك؟ ليش كسرت الجامعة؟ شلون؟ الناس انا ما ضربت. شنو هذا الباب؟ مو فتحته انت؟ ما فتحته بس هذا حقك ولا نفسي؟ ليش كسرت الجامات؟ تعرفين ما كسر الجامات. تحشيش؟ في تحشيش. لا، مو ماني بكسر، مو ماني بكسر. أفرش بيت أميني لو سويتها. عوف بيت أمين، ما عليك تبيها بعده هو ما جاء خطية الولد. إذا سويت شغلة ببيته والله أقتلك. ما سويت، بس لا تقتلني. قول والله. والله ما سويت، بس لا تقتلني. ما تقدر تكسر جامات هيك بالسهل، أطبب بطيبة قلبك، فهمت؟ يا شباب، هي كل الحلقة، بس مو واحد يجي لي بالتعليقات أو يجي. اوقف اوقف اوقف. وعلى السلامة. ايه، في واحد جالي بالتعليق لما ذاك قلت ما التحشيش، قلت وين التحشيش، وين هذا؟ بدون شقة أنا أعمل كذا، أنا محترم وتحشيشي تحشيشتك على الكباب، على شيش أذبح بدون. ايش صارت هاي؟ يابا، هو شنو هو استعملته؟ هذا هو دا استعمله على مود النقل. أنا ذاك بس إذا ردت أرجع بهذا حصانين. أبو صابر وين راح؟ أبو صابر؟ يا أبو صابر، أبالي شب. هذا بيت خطية، الله يب شباب، وصدت نهاية الحلقة. طبي غير. شنو هذا؟ شنو؟ ليش شكو؟ بكل خرا شو طران طران. طيب، ويا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى اللايك. شوي وارجع. طاح طاح. وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى اللايك والاشتراك، ومع السلامة.